احلى تحليه كيك ساهل بدون بيض بدون سكر وبدون زيت. غادي تشوفوا كيفاش افيت بارطاجيته معكم في الاوائل، ولكن هذا كيجي رائع. سجلت لكم الصوت تخربق ليا عاوتاني، الله يهدي هذا التليفون. ماشي مشكل، غتاخذوا 3 ديال البنات يكونوا طايبين بحال ما هكا. انا غادي ندير حجم عائلي. 3 ديال البنات هانتوما كتشوفوا كحالو طايبين مزيان. كناخذ تقريبا كل بنانه كناخذ 300 غرام ديال 100 غرام ديال الشوكولات بالحليب ولا الشوكولا نوار. هنا درت 300 غرام ديال الشوكولات، دوبته في الميكرو اوند. دابا كنزيد عليه هذا البنان هذا اللي طايب بحال ما هكا. هانتوما كتشوفوه كيفاش راه حتى الا طحنتو لهم مع الحليب راه ما غاديش يشربوه ليا. اللهم ندير بها كتحليه كتجي من اروع ما يكون. اسمحوا لي، كناخذهم هنايا دابا كنمعسوهم يعني كتمعسوهم يا اما كتمعسوهم هذا بفرشيطه ولا معلقه، ولا طحنوا البنان. الا ما بغيتوش يبقى لكم طريفات طحنوه، ولكن انا غادي بحال هكا غادي نمعسوه. هانتوما كتشوفوا غير بالمعلقه، واخا يبقاو ليا طريفات انا كيعجبني كيجي معلك. هاد الكيك من اروع ما يكون، وفي ساعه كيوجد. ها هو كتشوفوا شفتوا كيفاش كيجي صافي. اش غنزيدوا ليه دابا الدقيق عندنا. هانتوما كتشوفوا كاس عامر وكاس ما عامرش. ها هو في المجموع بالمعلقه 6 ديال المعالق عامرين حتى مقببين، 6 المعالق كبار عامرين حتى مقببين. وغنزيدوا عليهم خماره ديال 11 غرام هكا صافي. وغادي غنخلطوا مزيان. انا اختياري، انا بالي شفت الكركاع قلت بلاتي غادي نزيدو هكا، غير كنهرسو غير بيدي بحال ما هكا. اللي عندكم المكسرات زيدوهم، ما عندكمش بلاش خليوه غير هكاك راه كيجي زوين. انا هنا شويه ديال الكركاع ها كنهرمشو غير بيدي بحال ما هكا صافي. هنا انا غناخذ هذا الاطار هذا. ممكن انكم ديروه في لي غامكا، يعني في دي انديفيديال يعني فرديين، ولا مولات فرديين، ولا مول ديال الكيك كيف ما غير هو ما خاصوش يجي عالي، يعني كيجي هكا طبقه. نوريكم كيفاش كيجي لان فيه الخميره غادي يطلع من بعد. هنا كنخلط هذاك فاش خلطت داك الدقيق مزيان غير هكا بسباتول ولا بمعلقه ديال الخشب. فرش ورق الطبخ. الفران كيسخن من قبل، الفران كيسخن على 180 درجه، يعني بحال غنطيبوا الكيك يعني 180 درجه هكا صافي. هو راه عرفتوا ما فيه لا بيض لا والو، راه في ساعه غيوجد صافي. كنخوي هذاك الخليط كامل بحال ما هكا وغادي نسرحو. ومن بعد انا هنايا عندي شويه ديال الفرomبواز مجمد، ها هو غادي نزوقو. وعندي شويه ديال هذا اختياري على الوجه، ديروا اللي بغيتو ولا خلوه غير هكاك، ما كاين حتى شي مشكل. انا عندي شويه ديال الفرomبواز هنا مجمد كنفرتته هكا من الفوق عليه. وعندي شويه ديال هنايا اللوز افيلي غادي نزيدو حتى هو، واخا محمر ولكن حيت ما غاديش يطول في الفران راه ما يتحرق ما والو، كيجي خطير. هانتوما غتشوفوا في الاخر ديال الفيديو كيفاش جا صافي. وكندخلوا للفران. دا معايا في الفران واحد المده ديال 20 حتى ل 25 دقيقه. نتوما كيفاش بغيتو، واش بغيتوه يجي يعني هذا من الداخل باقي بحال ما طايبش، ولا بغيتوه يجي بحال الكيك. فوالا شوفوا كيفاش جا ما شاء الله. فاش خرجته من الفران غزال كيشهي. راه كنهضر معكم دابا كنسجل لكم الصوت، ولكن راه كليناه ما شاء الله معلك. درت بريد ديال اتاي شويه ديال القليه صافي، لان دابا كنتفرجوا في الماتش ديال المغرب. شوفوا كيفاش جا فاش حيدته، شوفوا كيفاش كيجي. ما نقولش لكم واحد الريحه طالعه منه. هذا ممكن انكم انا سميتو كيك الغفله، لان الصراحه الا جاو هكا ضياف الغفله ولا جاي عندك شي واحد تقدر توجيه في الدقيقه 90، يعني في ساعه توجيه. شوفوا كيفاش كيجي معلك خطير، المذاق رهيب. جربوه وردوا عليا والله. في الصراحه ممكن انا كان عندي شويه ديال لاصوص كراميل ولا شي حاجه كون زدتها من الفوق، ولكن غير هكا غزال بالصحه والراحه. جربوه وقولوا لي كيف